ايه يا نوجة عاملة ايه؟ ازيك يا خميس؟ الحمد لله كويسة. ها بقى عاملة لنا اكل ايه النهاردة؟ ايه ده؟ هو بيسألك عاملة اكل ليه؟ هو ماله؟ انت تسألني ليه على الاكل اللي انا حطهولك تاكله؟ ايه يا نوجة مالك؟ بسأل عادي يعني. هي مالها بتكلمك كده ليه؟ وبعدين انت بتكلميني كده ليه؟ اتكلمي كويس. هو بيتعصب عليكي كده ليه؟ هو انت قليلة؟ انت بتعصب ليه؟ اللي انا حطهولك تاكله خلاص. الله الله الله. ليه؟ هو انت حمار اللي اتحط لك تاكله؟ ايه ليه ان شاء الله؟ هو انا حمار اللي هتحط لي اكله ولا ايه؟ اللي تحطلك تاكله خلاص. وبعدين عاملة عدس. هو ايه؟ كل يوم عدس ولا ايه؟ ايه ده؟ هو كل يوم عدس ولا ايه؟ ايه ده؟ هو كمان بيتنك؟ هو كان بيديكي مصروف عدل اصلا؟ هو انت اصلا بتديني مصروف عادل؟ اطبخي يا جارية، كلف يا زيدي. ايه ده؟ الله. امال مصروف البيت اللي بتديهولها بيروح فين؟ ايه ده؟ امال مصروف البيت اللي انا بديهولك بيروح فين؟ بتصرفيه على الشامبوهات والبلسم والمونوكير. الله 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 الله. ده هيزلك على الفلوس اللي بتديهالك اللي هي اصلا قليله. هو انت كمان بتذلني على الكام ملطوش اللي بتديهم لي؟ الله الله الله. دي بتقل منك وبتعايرك. ايه ده؟ انت بتعايريني يا نوجة؟ ماشي والله لا سيب لك البيت وامشي. ايه ده؟ هو بيهددك؟ انت كمان قوليله هسيب لك البيت وامشي. ايه ده؟ انت هتهددني؟ انا كمان سايبه لك البيت وماشيه. ايه ده؟ هو بابا وماما راحوا فين؟ سابوكي لوحدك ومشيوا. يا ماما